تصدمات من شافتني محطوطة، شافت ال compte ديالي محطوط، تصدمت ما فهمت والو. سيمانه هادي ما فهمت توزع. تخيل معايا تحطي في ال groupe ديال التليجرام، دخلوا لهادي، حطوا هادي، شوهوها، كيتحطوا فيديوهات. شتي الفيديو ديالي اللي كنت معصبة به مع حمزة تحط تما في هذاك التليجرام، تحط وقالوا لهم يلاه نشروهم عندكم في الباجات. دابا تخيلوا معايا تهز الفيديو record تحط في هذاك ال page وقالت لهم يلاه حطوهم عندكم في الباجات. تخيلي معايا هذاك ال groupe فيه ما عرفت شحال من 1000 واحد، وتخيلي معايا شحال من واحد هز داك ال record وحطو عنده في ال page. وملي كتجي كتواصلي مع الباجات اش كيقول لك؟ كيقول لك فلان حنا غير قالوا لنا حطو، حنا غير قالوا لنا حطو. يعني تخيلي فلان اللي قال لينا، فلان اللي حطو، الا بغيتينا نحيدو سيري عند فلان هكا، الا بغيتيني نحيد الفيديو سيري عند فلان. عجب، سيري عند فلان، راه فلان اللي قال لنا حطو. لا لا ماشي لا نهيلة لا حمزة لا تون، لا لا ماشي هادو. انا كنقول لكم انا هادو يلاه تعرفت عليهم، لا حمزة ولا نهيلة، يلاه تعرفت عليهم. كنقول لكم ناس كنعرفهم انا من شحال من عام. يا مزيان. عصابة، الله يرحم لك الوالدين. عصابة. ربي كبير. مازال لا حتى 6:30 اختي العزيزات كيأذن. تسوقي باش انا استغلوا نقطة الضعف ديالي. هاد الانسانة راه تتخاف، اجي غير فيديو واحد العجينة فيها الخميره، ولكن غير فيديو واحد غادي تولي كي الكلبة. اجي انا الغلط ديالي نهار الاول اللي بينت الخوف ديالي للناس، غلط ديالي نهار الاول اللي بينت الخوف ديالي للناس. من تتبيني الخوف ديالك لواحد الانسان او لما كتقصدي واحد الانسان باش يوقف معاك، كيولي شادك من قرجوتك، كيولي دايرك تحت. علاش تنقول لكم ما ترتكبوش نفس الغلط اللي غلطت وتعاودوا اسراركم. راه من كتعاودي سرك كتجيك وحده كتصاحب معاك، كتبدا عليك بشوية بشوية كتعاودي ليها، من تتعاودي ليها اش كدير لك؟ اش كدير لك؟ كتولي حاطاك تحت الصباط. وكثرة حتى بين الدراري، حتى بين انا لاحظت حتى هنا في التيك توك ما بين اللايفات، ما بين الدراري في اللايفات، شي كيحط شي كيفرش شي كيفرش شي. جيبي واحد الانسان دخليه لدارك، جيبي واحد الانسان دخليه لدارك ووكليه وشربيه، وفي الاخير اشنو غادي يدير؟ نهار غادي تسنى الفرصة، غادي انت اول وحده غادي لك طق يلوحك. انا نقول لك راه كطلع هنا، كطلع هنا في التيك توك بزاف. كنشوف بنات الناس كانوا مصاحبين خوت اولا خواتات، كيكونوا مصاحبين شوية تولي شي فرشي، شي كيحل الله يبش على شي تنتصدم. هادشي اللي طرا ليا دابا انا استغلوا الضعف ديالي وتستغلوا الخوف ديالي. حيتاش علاش؟ حيت انا حماريه دخلت تيك توك. ما تعاوديش، ما تهضريش، ما تدويش، ما تدويش. انا كنت كنحل فمي كي الكلبة، حيت ما كنصحاب الناس كلهم بحالي. ودا الحبيبة ربي يحفظك ليا، الله يحفظك، الله يحفظك اختي. كنصحاب الناس كلهم بحالي. الناس كلهم بحالي غادي يعاودوا، غادي ما حتى انا ما كنعاودها. هدى ربي يحفظك اختي، الله يسهل عليك هدى، الله يطول عمرك. ارتكبت غلط وسيرة كنخلص فيه، هذا هو الغلط. ماما كيجوني ناس كيقول لك ردي بال، ردي بال من فلان ومن فلان، ردي البال راه ما يصلحوش لك. انا اش كندير؟ كنسمعش الهضرة. مبقى هامني حتى شي واحد، مالها ما مالي والو اختي، غير كنهضر، مالي والو اختي، غير كنهضر. انا ما كنسدش فمي، انا واحد الانسانة ما كنسدش فمي، ما كنسدش فمي. فلهذا اي حاجة طرات ليا راه جابها ليا فمي، ما جابهاش ليا شي واحد اخر. واحد ما قال ليا شي حاجة من غير فمي. ملي كتكوني فمك تعاودي بيه تهضري بيه، انا كتجي واحد الوقيته كنحسد هذوك الناس اللي ما كيدويوش، البكمه اللي بكمه، الناس اللي هما بكمين ما كيدويوش كنحسدهم، كنقولها هما. ورغم ذلك ياك بكمه ما كيدويوش، ورغم ذلك كيحطوا عليهم هضره قوية، حتى هما فيهم بكمات اللي ما موقرينوش. كتلقاي بكمه مع بكمه، حتى هي طالعه كتقول لك لا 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 لا، زعما راه قالت، زعما راه قالت، هاي كاع بكمه. كتلقاي بكمه بحالها حتى هي كطلع كتقول اما راه قالت ما ستروش بعضياتهم. ضحكتوني الله يعطيكم امتك. هما بكمات وما وقروش بعضياتهم، وانتي بكمه وربي ما عاطيكش تدوي، علاش غادي تعاودي البكمه بحالك؟ لا انسانه، لا اللي ما مهنية. هو الحافظ هذوك. مريض ولا لا مريض؟ على الدعم اللي كيجيني دابا كيحسدوا القصباويه كيقولوا راك حقك كيجي الدعم. بيني وبينكم بغينا الدعم كون شديناه كون درنا علاش. بقينا بغينا حتى واحد، اقسم بالله. انا حاليا ما بقيت بغيت حتى شي حد، انا غنحيد النمر. كنت جيت مع وحده مشهورة في التيك توك، ماشي في التيك توك، في ال social media، مشهورة بزاف بصح مشهورة. دويت معاها اش قالت لي؟ نهار اللي وقع لي مشكل دويت معاها شنو قالت لي؟ قالت لي جوج كلمات. قالت لي القصباويه. قلت لها نعم. ما نقدرش نذكر سميت هاد الانسانة المشهورة حيت دوات معايا في الواتساب. قالت لي القصباويه. قلت لها نعم. قالت لي شتيني انا شحال تحط عليا، وفعلا حتى هي اللي تحط عليها، وهي page مشهورة بلا بدون ذكر اسم، page مشهورة واكثريا في السينيغرام. قالت لي شتي شحال تحط عليا؟ قلت لها شافت. قالت لي اللي تحط عليا ما يجيش حتى من هذاك الشويه اللي تحط عليك انتيا. اي page حكومة نوال، تحية نوال برميني بار. قالت لي اللي تحط عليك اللي تحط عليا انا ما تحطش عليك انتيا حتى نقطة. غيمة ربي يحفظك ليا. قالت لي وشنو بغيتي؟ قلت لها سيرتي. قالت لي انت اللي كتعطيهم فرصة. وفعلا ما كذبتش، انا اللي كنعطي فرصة. انا اللي كنعطي. وجده انت هي شحال تحط عليها؟ قالت لي واش انت تعيشي راسك ولا الناس؟ قلت لها نعيش راسي. قالت لي خلي الناس تهضر. قالت لي بغيتي تستحملي السوشيال ميديا وتدخلي ليه وديري عين ما شافت ودن ما سمعت، مرحبا. ما كنتيش قادرة عليه مسحيه وخرجي منه، حيت قالت لي كنت تحط عليك هذاك الشيء اللي تحط عليا انا. قالت لي كون صفيتيها لراسك شحال هادي. قالت لي انا الحمد لله واقفة، وفعلا جيت نشوف لقيتها بصح نوال تعرضت بزاف، تهاجمت بزاف، ولكن ما عندها من دير. حتى هي خاصها تهاجم، حتى هي خاصها باش تعيش. اذا انايا خاصني حتى انايا باش نصبر، خلي الناس اللي بغى يهضر يهضر، اللي بغى يدوي يدوي، اللي بغى يحل يحل. قلتي السمية حيت نوال عزيزه عليا، نوال مابوني انا وياها. اللي بغى يدوي، اللي بغى يهضر يهضر، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. ما بغيت الدعم من حتى شي واحد، حيت بابا غادعمكم حتى واحد يدعمني، بغيت حتى شي حاجة. حطوني في الباجات، حطوني في الواتساب، هضروا عليا. عافاك كي بقات من الدنيا، دنيا ما كتجاوبش في التليفون، دنيا ما كتجاوبش في التليفون. دنيا بنتها مريضة بزاف. ضحكي. وحده قالت لي الحجبان ديالك مهم، قالت لي بكي مهم راكي مصيبة الحجبان. انا نقول انا درت microblading واشهار تخلصت عليه، عطيت حجباني باش نتخلص عليه، خسرت حجباني باش نتخلص، بعت حجباني بالعربية، بعت حجباني باش ما نجيش نمدلك يدي ونقول لك عفاك عطيني باش نعيش. مشيت بعت حجباني، فهمتي؟ عطيت حجباني باش نمشي نعيش، فهمتي؟ درت اشهار. اما باش نمشي انا نخدم حجباني نخسرهم من فلوسي، لا الحبيبة ديالي ما نقدرش. وكون بغيت الحجبان ديالي تقادو مزيان، راه السيدة اللي صايبت ليا حجباني قالت لي رجعي نعاود لك ال deuxième، فهمتي؟ ال deuxième، وانا ما بغيتش. وبابور حيت اشهار، انا اللي ما بغيتش، بغيت هادشي يطير ليا من الحجبان ديالي ويرجعوا ليا حجباني كيف ما هو، فهمتي؟ دابا ارتاحيتي، اطمئنتي نفسانيا يا حبيبتي. باش عمرتيهم بالبصله والفلفله اختي، وشاطت لي واحد شوية الكفتة البارح درتهم، وشاطت لي شوية ديال البصله فيها الكفتة البارح. هاي كديرها هنا في البلاستيكه، هي اللي زدتها عليها صافي، هي البصله والفلفله وواحد البصله، واحد شوية شاطيه ديال الكفتة معاها. الناس اللي كيقولوا لي فات الحال هما غادي يطيبوا دغيا، هما يطيبوا دغيا. شريت هذه البنات، هذه ديال برا من عند داك السيد اللي كيبيع القديم، من عند داك السيد اللي كيبيع القديم هو اللي شريتها من هنا. ديري الزيت يتحمروا، ما كنخبزهمش في الزيت وغادي يتحمروا، غادي تشوفوهم. كنخبزهمش في الزيت حيتاش اصلا هما تقرصوا بالزيت، عامرين داخل، فهمتي؟ ما تنديش الزيت. بصحتك، الله يعطيك الصحة. ديري العصير، غنكملهم ونخمق معاكم معاهم. قالوا لي الناس طيبي البطبوط وبداي تسخنيه، راه ما يعجبنيش بالزيت حتى انا، ما كيجي مزيت. جاك قلب. شكرا الناس اللي صيفطوا لي الهدايا، ربي يحفظكم، الله يخليكم، شكرا لكم بزاف. انا كنبكي، ماشي ما كنبكيش، وكنبكي مورا ال live، مورا التيك توك، ماشي ما تنبكيش. كتجي شي وحده كتعايرك في ال commentaire اولا هذا، كتحسي براسك بان والله ما رابحين شي حاجة، والله ما رابحه شي حاجة. انا ما رابحه والو من هادشي كامل، ما رابحه والو، والله ما رابحه شي حاجة. شو كي كتنفخ شتي؟ كيطيبو دغيا، كيجيو زوينين. ما خمراتش لك العجينة، لا خامره خامره، ما كنكثرش انا الخميره في العجينة، اخبارك؟ هادي يلا حيدتها، ما كنكثرش الخميره في العجينة، ما كنكثرهاش حيتاش انا ما تنديرش داك البطبوط الغليظ، تنخمرهمش انا صافي تنعجن، صافي تنخبز، تنعمر تنخبز، ما تنخمرهمش صافي باش يجي داك البطبوط اللي هو. دابا نحل لك تشوفيها اختي، هاكي داك البطبوط اللي تاكلي بحال المسمن، ماشي خبزات، عجينه تحسي براسك كتاكلي العجينة، تحسي براسك كتاكلي في العجينة. انا ندير انا هذا، كتحسي راسك بحال كتاكلي في المسمن، داك البطبوط رقيق. عامر ورقيوق ما فيش الباب. اما ديك البطبوطه اختي العزيزة اللي كيجي بحال من خبزه، كتحسي براسك كتاكلي الخبزة بوسط منها جوج طروفه ديال البصله، ما تنحملهمش انا، ما تنحملش. مازال ما غادي تكملي معايا ياسر ولا صافي؟ لا ياسر باقي، راه غادي نطيب انا وياه، غير هو عنده شي شغل بان ليا القصباويه ما غاديش نطيبو هاد الايام. هو اللي قال لي القصباويه انا عندي شي شغل، خلي اجل الكسكسو من بعد يومين، وزيدون ما ياسر ماشي مضطر انه يطيب معاه. فهمتوا؟ كل واحد كيلقى راحته في اي بلاصة بغاها. ماشي مضطر انه هاد البورص زوين. هاد السيدة عندها واحد القبول، ضيفوا لي هاد السيدة سميتها سماح أوبتي، ضيفوها مسكينة. حوايجك. وقرب يأذن كنا باقي. لا الحمد لله كملت قال لي والو. وأصلا الأذان مع 6:30، أنا مع 6:30. هادو خاويين باش كتعجبيني ديما مستورة، ربي يحفظك ليا معاك. على مالنا غنوضو نتعراو عليكم؟ لا هاد البيجامه صيفطتها ليا صاحبتي صباح من فرنسا، الله يسهل عليها. صيفطتها ليا صاحبتي صباح من فرنسا، الله يسهل عليها. سخونة مع البرد. انا ما عمرني غنتعرى عليكم ولا نوسخ عليكم. عرفتي انا نقدر نعري شعري حيت انا ماشي محتجبه، ولكن باش نتعرى عليكم لا، ما عمرني غنتعرى عليكم ولا نوض نشطح عليكم انا نلوز لكم في التيك توك، هذه ما عمركم تشوفوها مني. الا ما كانتش الهردوزيه ما كاين والو. وطفروا والبقرة، وكانت الهردوزيه تطلق الحاجة كاع ما يذبحوا البقرة. قالت الهردوزيه، كانت الهردوزيه نفع والله ما يذبحوا البقرة. لا اختي الهردوسيه ما عندها حتى دور في الحياة. شوفي القابريات تبارك الله، هما ما مهردزينش وما شاء الله دايرين كي الفراشات كي ما منوش. تران العراق شوفوا كي تنبخت البنات، شو كي تنبخت اللي قالوا لي ما خامرينش، شوفوا كي تنبخت. تران العراق ودرتو بالزيف، وكانت اختي السترة. وجا زوين، درت ال train العراقي وجا زوين. انا جيت ما شفتش الطريقة. ايوا يا اختي انا ما شفتيش، نوريك اختي، نوريك. شوفي من الداخل كي كيجيو، شتي من الداخل كي كيجيو. شوفي الاخت اللي قالت لي راه كيجيو معجنين، الا ما خمروش كيجيو معجنين. شوفي اختي كيجيو من الداخل، شتي دلكي هما اللي ديدياتك، هادو هما المخاضير، هاد اللي ديديات. ولا عندك العجان، هاي الديديات زعما بطريقة. حيدتو من هادو اللي عامر، هذا درتو بطبوط عامر، حيدت نقصت منهم هاد المخمارات صافي، يعني ما خمرتهم غير هما، درت عليهم شوية السميد. شتي كتجي خاوية، تقدري تعمريها من الوسط، هاهي خاوية، شتيها خاوية، شتيها خاوية، تعمريها من الوسط. ها الاخت اللي قالت لي ما خامرينش. هدري لينا على الفران والبوطه اللي موراك. ما فهمتش اختي، فهميني كيفاش نهضر لك على الفران والبوطه اللي موراك، كيفاش ما فهمتش، فهميني كثر، يعني كيفاش نهضر لك على الفران والبوطه اللي موراي، ما فهمتش. هادي من الجوطيه، شريتها ب6000 ريال، شريتها ب6000 ريال من الجوطيه، حالتها وياما باعتها وحده معفنه، شريتها قديمة، غا هو وكان الفران ما خدامش والبوطه خدامه. باش نكون معاك واقعية، الفران كيشعل كيطلق العافية، ولكن يا اختي العزيزة ما يطيبش لك الخبز ولو بقى لك حتى غدا الصباح والعافية يطلقها هي. ولكن اختي العزيزة الخبز كيخرج منه حجر، تخري خبزه رطبه تخرجيها حجره، ما تيطيبش. راه العافية كاينه ومجهده ولكن ما تيطيبش. اما الفرنوات ديالو الفوقانيين ما نعاودش لك عليه، efficace. كاع تحطي المرقه طيب، تحطي الطاجين يطيب، تحطي البطبوط يطيب، تحطي المسمن يطيب، فهمتي؟ باش نجيك الصراحة، وماشي هادشي كله قلتو لك زعما راه ما عنديش فران، لا عندي فران شريته 9000 ريال، شراه ليا واحد المتتبع. غتقولي لي كيفاش شراه لك المتتبع؟ غنقول لك انا كنت كنخبز في فران ديال العواد، انا كيعجبني نخبز في فران ديال العواد، ولكن هاد المتتبع صديق مرتو صديقتي، ومرتو بغاتني باش نشري، هو قال لي تشري فران، انا ما بغيتش. ومن تواصلت معايا مرتو قالت لي لا انا بغيت زعما cadeau لك، ومشيت لعند مول الفران، شافت عزلت معايا الفران، قالت لي خديه كبير، انا اللي ما بغيتش ناخذو كبير. اولا الله يلقيها ليه حق الله، فكرتوني خاصني ندي عند الحدادي، قالت لي قال ليه الله الطابله ديك فين كترمي الخبز، عواجه صاحبتي كنرمي الكيكه كتجي عوجه، كنرمي هذيك كتجي عوجه. المهم وقال لي خدي كبير، لقينا الكبارين ب 14000 ريال 15000 ريال ديال 4 الخبزات الفوق، وعالي زعما. انا اللي ما بغيتش، باش نقول لك صريحه، انا اللي ما قبلتش، راه هو الا جا هنا هو غيقولها لكم، عيا عليا قال لي خدي، انا اللي ما بغيتش، قلت لي هذا ب 9000 ريال انا قابله به صافي. قال لي قال الله يهديك خدي، قلت له والله ما يتبعني. قال لي واش انت اللي غتشريه؟ قلت لي واخا ماشي انا اللي غنشريه. قال لي شريه، قلت لي والله ما يدخل عليا. مالي؟ قلت لي على فران ديال 4 الخبزات غنوكل الحومه، ديال 2 خبزات موكلين انا وراجلي، وديال 2 خبزات غنطيب العائلة، فهمتي؟ وشريته، صيفط لي 10000 ريال، قال لي خلصيه وشديه هوندا ليديه، وشديت هوندا، خلصتو شديت هوندا باش توعي، ولكن راه كان معايا في الواتساب وما بغاش. انا اللي عيطت عليهم كاميرا واتساب باش نوريهم، والله اختي ما نشري فران كبير، كنرحل بزاف، فهمتي؟ كنرحل بزاف، والرحيل الناس اللي كيرحلوا بزاف غادي يعرفوا علاش ما بغيتش نشريه كبير. الناس اللي كيرح الرحيل كيهرس المواعن، كيهرس الثلالج، كيهرس البرامن. الرحيل صعيب، الرحيل ما كترحلي ما فهمتي، وفران كبير ما صاحبتي فهمتي. واخا نكون كاع ما راحلاش داري كاع، نقولوا داري ملكية، ما غاديش نشريه، حيتاش ما جات حتى معنى نشري فران كبير حاطه. والله الا صاحبتي شرات ليا فران ديال Moulinex، شرات ليا فران Moulinex، صيفطاتو ليا مع نجلاء، صيفطاتو ليا في الكيران في الامانه، وانا ما براسي والو. قولوا لي، سولوني واش براسي شي حاجة، ويعطيني العمى، ما براسي شي حاجه. ما طلبت ليها فران، ما طلبت ليها قلت ليها شري ليا، ما قلت ليها اصلا. هي قالت لي اعطيني سميتك وكنيتك وفين ساكنه، انا ما بغيتش، قلت ليها لا. هي داعمه كوين كتدخل تدعمني، قالت لي اعطيني السمية وكنيه، قلت لها لا ما نعطيكش، ما بغيتش. ايوا صافي، كتدخل كتدعمني. ناضت تواصلت مع نجلاء، حيت نجلاء كانت كتصيفط ليا جلالب، عندها l'adresse ديالو، سميتي وكنيتي. تواصلت معاها. انا امتى غنسيق الخبر للفران؟ حتى عيطت لي نجلاء قالت لي راه غدا غادي يعيط عليك livreur، عيطوا عليك صحاب الامانه، جاوبيهم راه جايك شي حاجه. ما قالتش لي شنو، وتقول والله ما قالت لي شنو. بقيت عليها نجبد ليها في لسانها، هي لا حلفت بغات تقول لي. ساعة وانا معاها في التليفون كنقول لها شكون اللي صيفط شراه لي، اشنو جاني؟ قالت لي شي حاجة كتهرس جاياك، اشنا هي؟ ما بغاتش تقول لي. ماعن قالت لي ما نعرف، حوايج قالت لي ما نعرف، شكون شرا ليا؟ قالت لي وحده ساكنة في اسبانيا، وهي راه ما ساكنة في اسبانيا، ساكنة في امريكا. اودي حتى هادشي اللي جاني وفيلم، تعرفوا فيلم هندي داز عليا في الواتساب. غا وصلني عيطوا عليا صحاب الامانه، مشينا شدينا الطاكسي، مشيتش انا، مشى راجلي هو اللي شد، مشى راجلي شد. ايوا يا الحبيبه، لا لا مشيت معاه انا، ويلي قالك مشى راجلي، مشيت انا حيت جاب سميتي، سيد عليا، مشيت انا جاب سميتي. ايوا مشيت مع راجلي، ها هزيناه، ها دخلت سينيت باش ناخدو، شفتو عرفت، عرفت شكون اللي صيفطاتو بلا ما تقول لي هي شكون، عرفت. حيتاش كتبغي تشري micro-ondes من الجوطيه كيديروا ب100 درهم، وكانت معايا كوين كنهضروا، قالت لي فين غادا؟ قلت لها غادا للجوطيه، قلت لها راني بغيت نشري micro-ondes نسخن بيه غير الحليب هكا، نرخب فيه شي حاجة وصافي. قالت لي لا ما تشريش، لا القديم كيكون خايب كذا كذا. والمهم بقات عليا باش ما نشريش، قالت لي صيفط لي نشري لك واحد، قلت لها والله ما صيفط لك، وكون صحاب كون عا صيفط ليها. غتسولوني علاش؟ غنقول لكم علاش. حيت شكون قلت ليها كانت تصيفط ليا غير 10,000 20,000 نشري صافي. هي مشات شرات ليا فران داير ب44,000 ريال. تاع الله انا كون قالت لي كاع كاين 44,000 ريال والله لا شريتها. بغيت نتفقس، بغيت نغوت، بغيت نجهل، بغيت نقول لا كواك عباد الله واش انا منين فقصتني فران ديال 44,000 ريال شنو نطيب بيه بنادم؟ اويلي حي اويلي حي، بغيت عندب، بغيت عندب ونغوت يا اختي. قلت لها كون عاصرت لي 44,000 ريال والله ما نشري، نمشي نشري فران ديال 14,000 ريال معقول. وانا كاع واش هاد هي Moulinex صيفطت نجلاء، وتانيا نجلاء ماشي من معكازين، مشات لي قال اغلى فران عزلاتو. انا بغيت بقيت كنغوت عليها، قلت لها ديك الساعة عزلي واحد ديال 14 واحد ديال 20. انا بقيت كنغوت قسما بالله وهاد النعمة وهي نجلاء تقولها. انا قلت ليها كون غير شريتي ليا فران ديال 14,000 ريال ولا 20,000 ريال، لا تشريش ليا هذا ديال 44,000 ريال والله ما نشريه. شريه وليدي ابو ماما، حتى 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 يلا سير. انا غادي نطحن معاكم العصير. هادو درتهم الفايزة، هادو درتهم الفايزة، نقصتهم من البطبوط حيتاش ضراها المعدة ما تبغيش تاكل الخمار. هو درت ليه هاد الطيبيطات. لا ما تحطوش في بنادم. يلا صافي، راه عطيني ليمون نقي وهداك الشيء مع المتابعين ديالي. بزاف نتاع سير عند هذاك، انا غادي نرفد العرض. مالك؟ وين؟ بصح وين عسلك؟ لا لا، ما تنعسوش. لا وليدي، لا وليدي، no dodo، no dodo وليدي، no dodo، no dodo، no dodo وليدي، no dodo حبيبي. ايوا هادشي اللي كاين. غندير العصير. اليوم السوق تقدينا. ايوا انا ماشي انا سعايه. الناس كيقولوا لي سعايه طلابه، كاع سعايه طلابه، ولكن اخوتي الانسان عاوتاني الا كان حبيبك عسل ما طلعقوش. ماشي الا تواصلت معاكم شي وحده وغتشري لكم شي حاجة تمشيو ليها لاغلى حاجه. انا كنعرف وحدينات قسما بالله ما انا نحشم. انا راه عيات عليا، عطيني سميتك وكنيتك والعنوان، انا ما بغيتش. مشات تواصلت بنجلاء، شوف بيش دارت، مشات حتى لعند نجلاء، شوف بيش طاح عليها، اش قال لها راسها. مشات عند نجلاء قالت ليها انتيا عندك l'adresse ديال القصباويه، ما تقوليش هي ما عندكش. قالت لها نجلاء عندي، قالت لها غنشريه. ايوا شرات اختي وصيفطاتو ليا، وبغيت غنغوت وبغيت غنغوت وبغيت غنغوت على مونينيكس. ايوا مهم cadeau ديالي، الله يسهل عليها والله يفرحها دنيا واخره. انا ما تنخبيش الهدية الرسول. الهدية نتقبلها، ولكن الهدية الا كانت غالية ما نتقبلهاش. امين، فهمتي؟ يكفي ان واحد الانسان تا هو كيضرب تماره. راه ماشي اي واحد جا دعمك راه شيطين عليه فلوسو، راه ماشي اي واحد جا عندك تواصل معاك وقال لك نعطيك راه شيطين عليه فلوسو. يمكن انت راك جالسة في التيك توك كيجيك رزقك، اما هو راه كينوض ليه مع 6 الصباح، اولا هي كتنوض ليه مع 6 الصباح، كتمشي كتضرب تماره وكتجي كتعطيك. فهمتيني الغاليه؟ راه ماشي اي واحد جا عطاك راه ما عندهم يدير بيهم، فهمتي؟ هادشي علاش انا ملي كيتواصلوا معايا الناس في الخاص باش يعطيوني يعاونوني ما كنقبلش. كنقول كاينين الناس يستاهلوا احسن مني، كاينين الناس مساكن ما عندهمش تيك توك، كاينين الناس مساكن لا حول لهم ولا قوة يستاهلوا احسن مني، كنقولها لهم بحال هكا، فهمتي؟ وانا راه كندير ال live وكيجيني رزقي. ها هي قلب من هنا، فراشه من هنا، زرافة من هنا، والحمد لله. المهم دايرة قناتي ان شاء الله غنخدم عليها، وماشي اي واحد. ناري خويا كتبقى تكتب هذاك انسخ وخرب البيت. والله خويا العزيز لا ظالمني قسما بالله، انا مزوقه فيك، انا مزوقه فيك، ما تبقى تصيفط هذاك. انا مزوقه، حيدوا عليا، انا مزوقه، فهمتوا؟ انا ما عمرني دخلت الخاص وطلبت الناس، وما عمرني ندخل الخاص ونطلب الناس، وكاع الا جات شي وحده دعمتني ما كندخلش ليها الخاص وكنقول لها عطيني، فهمتي؟ انا الا بقيت شفت الانسان كيدعمني بزاف كنغوت، كنقول له علاش كدعمني، بارك عليا، الله يجعل البركة، اقسم بالله العلي العظيم. اجا خالي، اجا عمرت الدراجة، فهمتي؟ وماشي ما كاينين بعض الناس كيقول لك القصباويه انت كيجيك الدعم، لبسي وتقادي وطلعي. كل واحد كيفاش كيعتبرني، شي كيعتبرني سعايه، شي كيعتبرني. حنا كنا كنسعاو والله، هذه حاجة طبيعية، كنا كنسعاو والله الناس، هذا اللي كاين. وهي كيسولوني انا كنفطر مع عدوستي، ما تنفطرش بوحدي في الدار، تبارك الله كنفطروا عائلة. ومع اليوم كل مرة شنو كندير، مرة كندير العصير، مرة كندير زعلوك، فهمتي؟ كنتقاسموا الفطور. دابا هي تصايب زعلوك وغتصايب طاجين، غتعمر اتاي والحريره وبطاطا مسلوقة وشلاضه. انا غادي نصايب العصير وبطبوط عامر، يعني هذا هو. كنتقاسموا كنفطروا مع بعضياتنا، فهمتوا؟ باش منها الماكلة ما كتضيعش، ومنها ماكله كنبقاو محتفظين بها، فهمتي؟ ما كتضيعش. انا الا درت الفطور بوحدي غادي تضيع ليا الماكلة، واش فهمتوا ولا لا؟ غير شي حنا كنتفطروا مع بعضياتنا باش حتى حاجة ما كتشاركش. كلشي ياكل، كلشي سعدان، كلشي فرحان. كنمشيو سعدانين فرحانين، سعدانين فرحانين. هو هذا اللي كاين. نقيم مع سعدانين فرحانين وتعسانين، راه بركانين في الصالونين ويحمقنين انايانين وادانين غيأدنين وشادينين طريقنين وفهمنين رصتنين. انت شاد لك تليفونك نين، راه ما بقيناش سعدانين فرحانين، راه نولي تعسانين من غادي يأدنين. مالك؟ والله الا غادي يأدنين نوليو سمعانين هضرانين كحنانين. يا شوفوا شوفوا، جوج تويميات، جوج تويميات البنات، لا جوج تويميات. اليوم السوق، ايوا راه مشينا تقدينا، كيكون عندنا السوق من السيمانة للسيمانه. لا تقولوش ليا كتاكلي الفريز، حنا ما كناكلوش. ها فريز كلشي كياكلو، واخا تاكلي غير مرة في الشهر، المهم راك خاصك تاكليه. ها نعسانين، راه بالي كان انت اللي نعسانين، ماشي ولدك اللي نعسانين، راه انت اللي نعسانين. قال لك ولدي غادي يمشي ينعس، راه بالي كان انت اللي نعسانين، اما ولدك ما نعسانينش. ونوضنين تحنين، راه غادي يأذن. ديال vermicelle البنات، العجينة ديال المسمن. شكون اللي باغي يشوف البسيطلات ديال العجينة ديال المسمن؟ انا قلتها لكم غادي نعجنها، انا نعجنها الصباح. اللي بغى البسيطلات، اللي طلبوا لي الناس اللي طلبوا لي البسيطلات بالعجينه ديال المسمن، راه غادي يبان ليا في الكاميرا. اش ما نكونش مقلقة. الله يجعل ايامه فرحه، كاع اللي كيدخل هنا باش يفرحني الله يجعل ايامه كلها فرحه. واش انتي مزوجه؟ مزوجه اختي، مزوجه. ناري البنات، عرفتي الطلبات ديال الزواج اللي كيجيوني بالخاص اكثر من الطلبات ديال الصداقة. ريان باغي نتزوج بك، واحد قال لي راني في فرنسا باغي نتزوج بك، واحد قال لي انا في الهند في الباكستان باغي نتزوج بك. يا ربي، وما يكون ما جيتونيش ما كتعزبوا، الله يتبعكم البلا. ملي كتعزبوا نتسنى دعوتي تجيني، ما كنتش ديك الساعة باغي نجيو. الله يتبعكم البلا. عينا من ماكي، وعينا من ديروا العدسات اللاصقه، عينا من نتقحبنوا، عينا من ما كنتوش كتجيو. تزوجنا جيتو. اش غنقول لكم؟ اش غنقول لكم؟ ها يا ناري، ها اللي باغي، ها اللي قال لي عندي دار، عندي فيرما، عندي طوموبيل، واش ندير؟ نطلق وجي عندي من عزبه. بصح تحمستي قربي أذنت. الواحد اللي يتحمس مرة مرة. ديما راسك ما سمعت والو. خلي نيتي يسمعني، كيجوني الطلبات ديال الزواج باش يدير قلب. وراه خطبوني، خطبني واحد من الميريكان، قال لي ما يخصك حتى خير. واحد قال لي نشري لك الدار بسميتك، بعت مني شهاد. واحد قال لي انا قابل عليك. ايوا ولكن لا البنات، انا راه تنبغي راجلي، قرة عيني، قرة اذني، قرة لساني. راه راجلك ولدي لك، زوجك ثم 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 أزواجك ثم ثم ثم. هذا لك غير راجلك، راجلك يحبك زوجك، حبي زوجك. انا راجلي ما نقدرش نسخى به، انا عندي راجل يودن. سير سير، انا غادي هاك غسل لي، انا نغسلها. سير سير ختمان، هاك ديال بابا، هاك يلا ديال بابا كيغسلها، ديال بابا كيغسلها، خليه تغسلها. هيا الله يعطيك راجل بحال راجل. سير عند بابا، سير. يلا يلا صافي كنس. يلا البنات نخليكم.